عنه، ما تخليه يبقى لحظة ويانا بالبيت. وين اوديه؟ غير هو عمكم، غير اخوي هو. وين تريدني اوديه؟ اطردنا من البيت تريدني؟ بويا اذا انت ما تحاكي انا راح اروح احاكي. عندك تحاكي، عندك تحاكي، قم من هنا قم. شعراوي. انا عمي بعد ما اريد يبقى بالبيت هنا، انت وياي لو مو وياي؟ ابو تريكه بس على كيفك اعطيني مجال، انا وياك على الحلوة والمرة، بس خلينا نشوف لنا عنا طلابه ونطالبه بيها ونشيحته منا. الطلابه يمي، انت بس خلي ايدك بيدي وما لك شغله بالطلابه. ما لك شغل وياك انا، روح. هاي هي. ابو تريكه انا مو من ساعة من ناحيتك قلت لك لا توقف هنا، يلا طب جوا طب. انا ما حاكيتك بالشارع لين انت عمي، هاي اول مرة واخر مرة تحاسبني بيها بعد. انت تلاسني وتصيح علي، يلا طب جوا طب. انت شنو تدفع اخوي؟ ولكم انا عمكم واطيح حظكم. لا عمي اتفق بعد. اقف. اذا انتم متحانين لان اخوان، ترى هذا اخوي ابن امي وابوي، اللي يمسه بشعرايه ما له وجود بالبيت، افتهمتوا اثنيناتكم لو لا؟